سلام ومرحبا بكم. اليوم جبت لكم une nouvelle recette هي القلب اللوز. Je vous ai ramené la recette de ma maman. C'est une recette facile à faire. ما فيهاش بزاف les ingrédients en même temps succulente. Donc sans plus tarder, on passe aux ingrédients. Mais avant, abonnez-vous sur ma chaîne YouTube. Cliquez sur la petite cloche باش يلحقكم الجديد ديالي. Partagez mes vidéos et aimez. Et bienvenue aussi dans mon groupe de saveurs de S. On passe aux ingrédients. نحتاج 500 غرام دقيق حرش اللي نخدمو به الطمينه متوسط، هذاك ماشي اللي يكون كيما الشيشه تاع الطمينه. 250 غرام بسكر، نص كاس زيت، نص كاس مزهر، كاكاو اون كويير حتى لين كويير دمي، لوز كونكاسي وحبه لوز pour le décor. هذا le plat يرفد 500 grammes, c'est-à-dire 30 cm à la 25 cm pour هاد la quantité. الشربات كنت خدمتها من قبل باسكو لازم تكون بارده، دونك سي دونك هنا نحتاج برك 250 غرام دو سكر ونزيدو له 3 كيسان ماء، نخلوه يغلو فوق النار. اون فوا يغلي تحسبي له 10 à 15 minutes وتزيدي له فنجان مزهر. هذا ما كان سي لا ريسيت ابيتويل تاع الشربات تاع لو سيرو نورمال اللي نسقو به كسا سوا البسبوسه القلب اللوز الشربات ابيتويل en fait. دوكا on commence par mettre le sucre. فوالا نحط السكر ديالي، نبدا نخلط بالعقل. دو بريفيرونس ما نستعملوش يدينا باسكو يدينا تندونس تعجنوا بها، donc on essaye de prendre une marieuse, une cuillère en bois pour faciliter le travail. وهكذاك ما راحش تعجن لنا قلب اللوز. on mélange bien. انا بديت بالشربات باش تبرد لي باسكو لازم كي نسقو القلب اللوز لازم يكون هو سخون والشربات بارده اديفو تعجن لنا. فوالا هكذا جي بيان ميلونجي. دوك نزيد الزيت المزهر نخلطو، ندير ان بوتي بوي لهنايا ونزيد الزيت ديالي. فوالا نبدا نخلط بالعقل حتى السميد والسكر يتشرب لنا هذاك المزهر والزيت. الا سمو العجين ديالكم بلوتو السميد ديالكم يتشرب بزاف تقدروا تروحوا حتى ل 3 كارت تاع مزهر، معناتها كاس قل 4 كلت 4 كاس. فوالا انا بور المومون السميد ديالي مليح، دونك تكفيني كميه نص كاس. راكم تشوفوا مانيش نعجن فيه، جو في كو تورني اي دوفرير ان بتي بي باش نشوف اسكو كامل تشرب ليه. فوالا هاد القلب اللوز ما يريحش، معناتها ما تخليش يبات ليله ولا كاين بزاف اللي يقولوا لنا عفوا اللي يقولوا لنا بلي قلب اللوز لازم يريح، تخدمي له السكر والسميد كيما المقروط وتزيد ديري له الليدان ديالك وتخليه يريح. انا جامي خليته يريح اموا نحط الشربات. راكم شفتوا لا تكستور ديالو كيفاش ماشي عجين. فوالا دوكا نحكموا لو بلا ديالنا ونديرو ابوبري نص الكميه. فوالا نحط نص الكميه توجور على دون بيتيت ماريز. on commence à étaler le tout. نبداو نفتحوه بالعقل. كما تشوفوا مانيش نعجن،
انا نكمل ندير قلب اللوز ديالي نفرشو كامل في لو بلا ونعاود نولي لكم. جي بيان ايتالي ما بات. دوكا نديرو عليها هذا اللوز كونكاسي. فوالا نديرو كامل لا سيرفاس. تحبوا لوز، تحبوا كاوكاو، تحبوا ديروا نوع دو كوكو، واش حبيتو سي ا فو دو فوار. مي حنايا لا ريسيت سي قلب اللوز، سي لا فري ريسيت ان فيت. قلب اللوز راكم تشوفوا بلي ما درتش لا فاني، المزهر يكفي. فوالا هذه الكميه. دوكا لاستوس باش بور افوار هذاك لو مارون باش يبان لكم اللوز محشي، وشنو هي؟ نحطو الكاكاو. اي كرويي موا كو ما راحش تحسوا كامل بلوغو ديالو. دونك على دو دان شينوا بصفات هكذا نفاي تالي قلب اللوز ديالنا. لي روكوان اوسي. فوالا شويه طالع. راكم تشوفوا اون بوتيت كويير كفاتكم. وهذه هي لاستوس باش يكون في قلب اللوز محشي هذاك لو بو مارون. وبيان سور انا اللوز هذاك اللوز هو اللي راح يعطينا القرمشه هذيك بلوس لو مارون يبا نو دوني ان بو قلب اللوز محشي. دوكا على دون كويير لو دو دون كويير اون اساي نجمعوا العجينه هكذا بالعقل سون لا تاشي افيك لو كاكاو. انا نكمل نسوي هاد لا سيرفاس ديالو ونعاود نولي لكم. انا هاي ليك راني جلي بيان ليسي سويتو مليح. دونك هنا ما تخافوش وين شربت لكم العجينه لو كاكاو، ما تخافوش افيك لا كويسون لا دورور تاع لا كويسون ما راحش يبانو. دوكا حنا سكون فا فير اون فا لو تراسي لو ديكوري ونخليوه يريح 15 مينوت وان ميم طون نشعلو الفور ديالنا باش يسخن. on l'a tracé décoré نخلوه يريح 15 minutes وندخلوه في لو فور يكون ديجا بريشوفي. نطفولو كامل من الفوق ونخلوه شاعل غير من التحت. كي نشوفوا الجناب هنايا بداو هذيك لا دورور بداو يحمروا نطفولو من التحت ونشعلو من الفوق جوست pour avoir une belle dorure un beau marron. ونعاودو نولو. هاوليكم قلب اللوز ديالي بعد ما خرجته من لو فور خليته دا ان بو مارون. دوكا نديرو عليه الشربات. vous allez entendre comme on dit il va chanter. شربات بارده بيان سور نشربوه بالعقل و فور يا مزور هكذا. ما تخافوش هنا الا طاب لنا اللوز نعاودو برك نبلاصو باسكو لا بلاص ديالو راهي كاينه. انا نكمل كامل هاد الشربات نخلوه dans un endroit plat. نحطوه dans un endroit plat باش يتشرب لنا كامل كيف ونخلوه سوا يبات سوا مينيموم يقعد 7 heures. نعاود نولي لكم كي يتشرب مليح نقطعو و جو مونطر لو ريزولطا. هاوليكم قلب اللوز ديالي بعد ما طاب وشربته بشربات وقطعته. انا ما خليتوش توت نوي لكن نتوما سيو تخلوه توت نوي بو افوار اون ديكوب نيت. الحبات تقطع لكم بلو بيل كو سا. هاوليكم لو جولي مارون كون ا اوبتونو غراس او كاكاو. فوالا هاوليكم لو بلا. J'espère que la recette vous a plu ou جاتكم سهله. Je vous assure le goût il est excellent. يفكرنا بقلب اللوز تاع زمان اللي كنا نشروه. J'espère que cette recette trouvera succès à vos yeux. Inch'Allah نعاود نولي لكم avec de nouvelles recettes. Donc
il vous reste à faire, c'est aimer, partager et vous abonner à ma chaîne YouTube. Bienvenue aussi à mon groupe Les Saveurs de S. Et on se retrouve, Inch'Allah, pour une nouvelle recette. Prenez soin de vous. Salam.